قناة هداية. اليوم نتطرق بإذن الله لمعنى قوله تعالى في سورة النور: أو كظلمات في بحر لجي. لكن أولا اضغطوا زر إعجاب لدعمنا جزيتم خيرا، ولا تنسوا تفعيل جرس الاشتراك تشجيعا لقناة هداية من أجل تقديم الأفضل دائما بإذن الله. المقصود بالبحر اللجي هو البحر العميق الكثير الماء متلاطم الأمواج، واللجة هي معظم البحر وتردد أمواجه، ولجة الظلام أي شدة سواده. يقال لج في الأمر إذا تمادى فيه معاندا ولازمه وأبى أن ينصرف عنه، وهذا مثل ضربه المولى عز وجل لأعمال الكفار، يقول: مثل أعمالهم من فسادها وجهالتهم فيها كظلمات في بحر عميق كثير الماء. وبذلك قال أهل التأويل. جاء في تفسير السعدي في قوله تعالى: كظلمات في بحر لجي، أي بعيد قعره طويل مداه، وقال قتادة هو العميق.